مناسبة بالسنة كلها، وأحلى شيء عندي هيك أشوف الكل مبسوطين وعم يضحكوا بهالمناسبة.